بعت الواد امير ابني يملى الازازه، ما جاش لحد دلوقتي. ليه يجي ساعه راح يملى ازازه الميه. يعني يا دعوات تلاش كده يا خد بس عشان اقول لك على حاجه. عايز تقول لي على حاجه؟ ايه بلع عليك بس الاول. قول يا امير. يابا انا عايزك تتجوز على امي. بتقول ايش يا؟ عايزك تتجوز على امي. عايز نتجوز على امك؟ انت عايز تطلعني بره البيت يا امير؟ انا هجري بقى اقول له حبيبي يقول لي انا هتجوز عليه. يا ابني انا قلت حاجه، مش انت اللي لسه بتقول لي؟ لا عشان عايزك اطلعك بره البيت وانا في البيت. يا ده انا ما قلتش حاجه، انا هتروح تقول لامك انا قلت كده يا. ايوه ايه؟ ايوه يا ده انا ما قلتش كده يا امير. هقول له مليت له الازازه وبيقول لي انا عايزك تقول له انا عايز اتجوز عليه. يا ده انا قلت كده يا. ايوه يا ده انا قلت كده يا ابني. انا قلت كده يا. الواد اللي هيوديني في ده ايه؟ يا دي يا امير. وده يروح يقول له المرأة طلعنا بره البيت. يا دي يا امير.